اهلا بالغزالات، صباح الخير عني، صباح الخير عليكم. صباح الخير. ما بغاش تخرج مال وليدي من مامي. الا هو لبس ال gilet ديالك باش نمشيو. يلا لبس وليدي، راه لبس وتبوكس. يا لالا ياك تبوكستي. المهم البارح راه مشيت لكارفور، صراحة المهم ما شاركتش معكم، ما كايناش شي حاجة اللي غادي تشارك. حاجة وحده اللي عجبوني واحد القلوعه ديال الطبلة صافي، هادو هما اللي دايرين. شي حاجة اخرى ما كاين حتى شي حاجة. اليوم ان شاء الله كما العادة نمشيو للمرجان. مامي مشينا خدينا على عمران داكشي ديالو، واليوم غنمشيو نضربو دويره في مرجان نشوفو اشنو كاين. وانتم معايا. مالك مامي؟ مامي ارى لي الجاكيطه لبسها لك، ارى يلا نوض يلا. اش حيت شافني بديت نهضر في التليفون، خصني صافي نلبس هو، خصنا نخرجوا ما نبقاوش ندورو في الدار. صافي une fois يلبس صافي خصو يخرج. يلا ارى لي الجاكيطه، ارى لي هذيك لبسها لك. المهم الغزالات هانتوما معايا، الا كانت شي حاجة مهم نشارك معكم النهار ديال اليوم ان شاء الله. المهم نمشي للمرجان ومن مورا المرجان المهم الا كانت شي حاجة promotion ولا شي حاجة زوينة راه نشاركها معكم. المهم ما كانش كما العادة، راه غنقول لكم راه ما كاين حتى شي حاجة، ونشارك معكم خريجتي ان شاء الله ديال اليوم. يلا معايا ما تنساوش اللي غتدخل اختي دخلي في الاول اختي ديري j'aime وتابوناي عندي. اللي باقا ما تابوناش، اللي اول مرة يشوف القناة ديالي، ما يبخلش عليا بواحد j'aime وشي commentaire زوين وبارطاجي مع الحباب والصحاب ديالو ان شاء الله يا ربي. يلا كنشكركم، يلا معايا. انتوما عتفني ونعجبوني هادو صراحة. دايرين اليوم la gamme فيها 3 pièces، دايرين ليها 739، وعجباتني هاد la gamme. هيا غتشوفوها دايرة 599. فنه. لا ماشي هي هادي، لا لا هادي غتكون لا هادو عاديين البنات، هادو عاديين. ها la gamme اللي زوينة حتى هي عجباتني هادي، وفيها هكا كاسرونه وهاد ديال الرخام زوين. شوفوا شحال دايرين ليها 259، فيها 3 البياسات وفيها هادي ديالها، ها هي فيها هادي زوينة صراحة. هادو عجبوني رخاصين فنين والله الا حمقوني ب 259 صراحة. مرجان كيديروا promotion زوينة. شوفوا هاد البرمة هادي 8 يطرو دايرة ب 409 دراهم، قولوا 8200. صافي دايرين داكشي زوين. كاينين شي حويجات زوينين، كاينين شي حوايج ها 74 درهم هادي بحال هكا ديال القلي. دابا راه تيستفوا البنات تيديروا liquidation، راه عرفتي مراون مرجان. المهم وهاد الكاسرونات اللي مغلينهم دايرين ب 4000 ريال، مغلينهم هاد المرة دايرين ليهم 329. صافي كاينين هاد المقالي هادو ديال الفريت دايرين ليهم 189. المهم هادشي هذا اللي بان لي شوية رخيص. وكاينه هاد البرمة هادي دايرين لها 8 يطرو دايرة ب 459، وكاينه اللي حدا 10 يطرو دايرة ب 499. صافي وكاينه هاد الكحله حتى هي راهي كما كتشوفوا، كاينه الكحله وكاينه كحلة فيها 9 ديال ليطرو فاصلة 3، وكاينه وحده ديال 7 ليطرو فاصلة 3، كل وحده وثمنها. هانتوما. البنات. المهم بغيت نصور معكم هاد الداليه، اول مرة غنجربها، كنت لقيتها promotion في رمضان وخديتها، دايرة 48 قول 49، وكاينه فيها هاد الزرقاء، هاد الزرقاء دايرة 53 درهم كما كتشوفوا، يعني قولوا 54 درهم، يعني فاصلة 95، راه نقولوا 54. صراحة هادي زوينة، هادي احسن من ديك الحمراء، هادي زايدة واحد 4 دراهم ولا 5 دراهم، ولكن ال qualité ديالها زوين. انا جربتها صراحة في المسمن وداكشي زوين، والله الا رجعت ناخذها نيت هي صافي نمشي نقلب. المهم راه خديتها هي، وخديت spécial ديال داليا 5 كيلو، غنوريكم داليا حتى هي. ها هي صافي. بغيت ناخذ السميده، بغيت ناخذ السميده. مهم راني خديت spécial ديال داليا، وخديت الكنز حتى هو ديال داليا. ما خديتش الكنز يا ربي، خديت داليا، خديت فيه spécial والفورس رطب. المهم دابا نقلب حيت بغيت انايا السميده. المهم ناخذ واحد الكيلو هكا، تعجبني ندير الحرشه. المهم انا شاركت معكم من النوعية ديال الدقيق. البنات شكون اللي كيعجبهم بلاصة شيبسات؟ انا راه تيعجبوني بلاصة شيبسات. المهم كناخذ هذه، زوينة دايرة ب 16 درهم. كاينه هي وهاد الخضرة هذه، ولكن هذه فيها واحد البنه زوينة، وهذه ديال الفرomاج حتى هي زوينة، حتى هي زوينة هذه. المهم انا راه تعجبني بلاصة شيبس والله لا تيحمقني بلاصة شيبس. يلا نمشيو، اجعل البركة. شكون البنات اللي عزيز عليها ال blanc؟ كيحمقني البيض، كيحمقني البنات البيض، فن واعر البنات، واعر كيحمقني البيض. انا يا البيض كيحمقني، انا من عشاق اللون الابيض. شوفوا دابا الصيف ما شاء الله، الصيف شوف اللوينات الخضيضر. غزاله هادي عجباتني، فيها لوينات فنين ما شاء الله. يا الصيف على الابواب. عمران ايوا حنا جينا للبحر. البلاصة هادي سميتها كيفيل، خاوية صراحة زوينة. انا اصلا ما تعجبنيش، تعجبني الزمعه يكون عامرة الدنيا، خاوية الدنيا زوينة. كاينين الناس ولكن قلالين، الله كيعجبني بحال هكا. راه هو الهيها هذاك هو هرهوره، كتسمعوا بهرهوره راه كتبان لي عامرة تما الدنيا. الناس كاينين وبانوا لي الباراسولات بزاف، ولكن صراحة انا تعجبني هكا نجلس والعزري حدايا هنايا خاوية الدنيا. باش نصور كاين شي ناس حدايا قراب، داكشي علاش عمران هو حدايا تيلعب بالرمله. عرفتي شنو صراحة درت في الجو، كنت غنبدل ليه على اساس البحر، زعما لبسو شي شويط وهذا، ودابا الشميشه كتمشي وكتجي كتمشي وكتجي، وانا نقول ليه صافي غير خليه باللبسه ديالو، حيت مشينا للدار حطينا السلعة صافي. صراحة كلينا تغدينا في الزنقة صافي. اي والله يجعل البركة. وجينا هنا نشمو شوية الهواء. هو السي عمران حيت اول مرة غيشوف الرملة، بغيت نشوفو شنو غيدير بها. انتوما شوفوا اش كدير عمران، انتوما شوفوا la classe la classe الرملة. هاد اللبسه صراحة ماشي ديال البحر، ما كنتش غنجيبو بها صراحة. كنت بغيت انا اما ال tenue هكا والسبرديله، ولا كنت. كنت غندير ليه الشويرط هكا و sous-vêtements، ولكن الجو ما ايوا صافي اش غادي نديرو. المهم السي عمران ما نعاودش ليكم، شوفوا مع تيلوح هذا الرملة. اش كدير عمران؟ مامي زوينة، اش كدير بالرميله؟ هانتوما تيشد الرملة وتيلوحها. شو راسو كي ولا، شوف شو راسو ولا عامل الرملة. ماشي مشكل، الوليدات خصهم يفرغوا هذيك الطاقة ديالهم. ياك السي عمران؟ السي عمران السي عمران راه تيلعب. عجباتو الرميله، عجباتو الرميله. كاع ردني انا رملة، شوف كاع ردني. اشنو درتي؟ شنو عمرتي؟ كلشي عمرتينا هنايا رملة، حشومه. واخا عليك، واخا. ايوا المهم شحال من مرة كنجي هكا للبحر، ولكن كل مرة هنا بلاصة كنمشي صراحة. عمران كدير لينا سوما سوما. شنو بغيتي عمران؟ عمران شنو؟ يلا هز الرميلة، هز عمران، هز الرميلة، هز. المهم جينا نبدلو شوية الجو. ايوا المهم انا شاركت معكم النهار ديالي والخريجه ديالي يا لالا. ايوا هادشي اللي قسم الله. الله لا الرميله والجو ديال البحر، انا راه كيحمقني البحر، انا من عشاق البحر بزاف بزاف. ايوا نتوما معايا، الجو واعر صراحة، واخا الشميشه كتمشي وكتجي. المهم الحمد لله ونبدلو الجو صافي، هادشي اللي كاين. يلا نتوما معايا. اش كدير عمران؟ عمران جلستو هنايا مع الحجر. عطيتو هذوك ديال البحر كيلعب فيهم، تيعمر فيهم رميله وكيخوي.